جديد مطاعم الرومانسية. الرومانسية طلعوا منتج جديد اسمه دجاج حراق للناس الذويقة اللي تحب لذعة spicy، وركز على الشكل اللي ياخذ العقل. ميزة ال box انه ما يحوسك، جاي مرتب، يصلح دوام، يصلح بالبيت، بكل مكان. يا سلام، اهم شيء مع قطع الدجاج. بسم الله. اوبا، والله حوير كشنا. جرب هذا مع قطع الدجاج، هذه اللقمة اللي توسع الصدر. حرارته ودك تخليك تبتل تاكل ما تاقف. واطلب من عندهم طحينة، ترى حلوة. متأكد انك تبي تدمن هال mix. يا لطيف. الحمد لله، box دجاج الحراق ترى صار متوفر بكل فروع مطاعم الرومانسية، وتقدرون تطلبون ال box عن طريق تطبيق مطاعم الرومانسية. وإذا أنت مستخدم جديد ترى التوصيل لك مجاني إذا استخدمت كود هلا. محبين spicy تراكم تبي تنبسطون، تبون الصراحة يستاهل التجربة.